بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم. ذلك ومن عاقب بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. يخبر سبحانه وتعالى عن هذه الطائفة من المؤمنين الذين تعرضوا للهجرة من بلدانهم في سبيل الله بأن لهم كرامة خاصة عن سائر المؤمنين. قال: والذين هاجروا في سبيل الله، انتقلوا من بلدانهم إلى بلدان أخرى في سبيل الله، هجرة سواء كانت هجرة إلى دار يأمنون فيها على أنفسهم كما فعل المسلمون في الذين خرجوا من مكة إلى الحبشة، أو هاجروا في سبيل الله إلى الله ورسوله كما هاجر المؤمنون إلى المدينة التي أصبحت دار إسلام وفيها رسول الله صلوات الله وسلامه عليه، وقاموا لنصرة هذا الدين والقيام مع النبي صلوات الله وسلامه عليه. هذا كله من معاني الهجرة الصحيحة، فإما فرارا بالدين إلى حيث يأمن على دينه، وإما فرارا إلى الله تبارك وتعالى ورسوله إلى حيث يقوي أهل الإسلام ويجاهد في سبيل الله. والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا، لا على أي الحالين، قتلوا في سبيل الله بعد ذلك أو ماتوا بنهاية آجالهم وأعمارهم ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. ليرزقنهم الله بالتأكيد هنا باللام المؤكدة رزقا حسنا في الجنة. هذا رزق حسن في الجنة، الجنة قبل الجنة، يدخلون الجنة قبل أن يدخلها عموم المؤمنون، يدخلونها بمجرد الموت، بمجرد ما يموت الله تبارك وتعالى يمتعهم في الجنة، كما قال تبارك وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا الآن بل أحياء الآن عند ربهم يرزقون. والرزق طعام وشراب، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فهؤلاء يدخلهم الله الجنة قبل الناس. وقد جاء في الحديث أن أرواح الشهداء في حواصل طير الخضر تمرح في ثمار الجنة وتأوي إلى قناديل معلقة تحت عرش الرب تبارك وتعالى. لا يرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين. من يرزق الله تبارك وتعالى. إذا رزق الله تبارك وتعالى إكراما وعناية منه سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين، هل يستطيع أحد أن يفعل كما يفعل الرب تبارك وتعالى؟ الله خير الرازقين. قال جل وعلا: لا يدخلنهم مدخلا يرضونه. لا يدخلنهم مدخلا يرضونه. الشهيد عندما يموت تنفتح له بهجة وفرحة واستقبال يتمنى به أن يعود مرة ثانية إلى الدنيا ليقتل في سبيل الله.
فما في أحد، لا أحد ممن يعني كتب الله تبارك وتعالى له النجاة والجنة إذا مات يتمنى أن يعود إلى الدنيا. أي مؤمن إذا مات يتمنى أن يعود إلى الدنيا إلا الشهيد، لكن الشهيد يتمنى أن يعود، يقول يا رب أعدني مرة ثانية. لما يرى من الكرامة، لما يرى من الكرامة الهائلة، أنه استقبل هذا الاستقبال الهائل بهذه الكرامة العظيمة، فيتمنى أن يعود مرة ثانية ليرجع ويستقبل هذا الاستقبال العظيم مرة ثانية. كما قال النبي: ما من أحد يعني ما من مؤمن يعني من أهل الجنة يتمنى أن يعود إلى الدنيا مرة ثانية، لا عارف أن هذا مصير الجنة خلاص، ما إلا الشهيد لما يلقى من الكرام. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: ولتمنيت أني أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل ثم أحيا ثم أقتل. فالشهيد له هذه المنزلة دي، فالله يقول: ليدخلنهم مدخلا يرضى عن هذا المدخل الذي يدخله الله تبارك وتعالى إياه في الجنة، رضا عظيم جدا، بل فرح وسرور هائل جدا. ليدخلنهم مدخلا يرضونه. وإن الله لعليم حليم، وإن الله سبحانه وتعالى يعني لعليم بعباده سبحانه وتعالى، بمن يعني جاهد في سبيل، هاجر في سبيله وجاهد في سبيله ومات في سبيله. حليم سبحانه وتعالى أنه لا يعجل بالعقوبة. هذا بالنسبة لهؤلاء الذين قتلوهم، فهؤلاء أولياء الله، والذين هجروهم، فالذين هجروهم وقتلوهم وآذوهم يعني من حلم الله تبارك وتعالى أنه يتركهم أحيانا ويمدهم في الأجل ويسامحهم، وقد يتوب عليهم بعد ذلك ويعودون إلى يعني الدين والإسلام، وهم كفرة قتلوا أولياء الله تبارك وتعالى وأخرجوهم من ديارهم. لكن الله تبارك وتعالى حليم سبحانه وتعالى. وإن الله لعليم حليم. ثم قال جل وعلا ذلك، أشار إلى كل هذا الذي ذكره الله تبارك وتعالى: ومن عاقب مثل ما عوقب به ثم بغي عليه لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. من عاقب من أهل الإيمان وأخذ حقه بمثل عقوبته، يعني قتل له قتيل فأخذ قصاصه، وتلي عليه بضرب فأخذ قصاصه، يعني بمظلمة فأخذ مظلمته. ذلك ومن عاقب أي من ظلمه بمثل ما عوقب به ثم بغي عليه من يعني ذلك الظالم لينصرنه الله إن الله لعفو غفور. لينصرنه الله، لأن أخذ الله تبارك وتعالى سمح للمؤمن أن يأخذ يعني مظلمته، حقه ممن ظلمه، له أن يأخذ المظلمة بما لا يزيد، وجزاء سيئة سيئة مثلها، فهذا ديت. لكن حبب الله تبارك وتعالى في العفو والصفح، فبقوله سبحانه وتعالى: إن الله لعفو غفور. فذكر الله تبارك وتعالى صفتين من صفاته، أنه عفو وغفور، مع قدرته سبحانه وتعالى على أن يوقع يعني وينزل بأسه وبطشه بكل ظالم وكل مجرم وكل معتد، فإن الله تبارك وتعالى قادر في التو واللحظة دي. ولكن الله تبارك وتعالى يعني يعفو ويغفر ويصفح ويمهل يعني الظالم، وإن عاد عن مظلمته وتاب إلى الله تبارك وتعالى قبله الله تبارك وتعالى. ففي هذا تحبيب من الله تبارك وتعالى بالصفح، كما قال تبارك وتعالى: وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله. فأباح الله سبحانه وتعالى لصاحب المظلمة أن يأخذ مظلمته ما يساوي مظلمته، ولكنه حببه في العفو. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. وجزاء سيئة سيئة مثلها، لكن فمن عفا وأصلح، وجزاء سيئة سيئة مثلها، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. فالله تبارك وتعالى
حبب في العفو، وحبب سبحانه وتعالى بأن يتنازل الإنسان عن مظلمته ابتغاء ما عند الله تبارك وتعالى. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. ذلك ومن عاقب مثل ما عوقب به ثم بغي عليه لا ينصرنه الله. الله تبارك وتعالى تكفل بنصره هنا، لأن الذي فعله هذا يعني بأخذه مظلمته قد أباح الله تبارك وتعالى له أخذ حقه، فهذا لا ينبغي. أما إذا اعتدي عليه بعد ذلك لأنه أخذ حقه فهذا الله تبارك وتعالى أخبر بأنه سيكون مع هذا المظلوم حتى يقتص من ظالم. لا ينصرنه الله إن الله لعفو غفور سبحانه وتعالى. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. هنا بعد ذلك تبدأ طائفة من الآيات التي تبين آيات الله تبارك وتعالى المرئية المنظورة، آياته سبحانه وتعالى في الكون. وهذا تذكير لهؤلاء الذين عموا عن آيات الله تبارك وتعالى وكذبوا بآيات الرب جل وعلا، وتثبيت لقلوب المؤمنين في أن يعرفوا ربهم وإلههم سبحانه وتعالى، وأن هذه آياته يعني في الوجود جل وعلا. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. هذا فعله وهذه صفاته سبحانه وتعالى. الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الإيلاج هو الإدخال، وإيلاج الليل في النهار والنهار في الليل له معنيان. المعنى الأول إيلاج الليل في وقت النهار، فالليل في الشتاء يمتد فيأكل من النهار فيأخذ جزء من وقت النهار إليه، والعكس يكون النهار يمتد في الصيف فيأخذ جزءا من وقت الليل إليه، فيولج الله تبارك وتعالى الليل والنهار أن يدخل هذا في وقت هذا. وكذلك يولج الليل والنهار في المكان، فإن النهار يكون في مكان ثم يتبعه الليل فيأتي مكانه ويلج في مكان النهار، ثم النهار يلج مكان الليل، فهذا يطلب هذا، وكلاهما يعني يتبع يعني الليل يتبع النهار والنهار يتبع الليل، كلهم على ظهر هذه الأرض. وهذه قدرة عظيمة سبحانه وتعالى. الرب الإله سبحانه وتعالى الذي يعني ينظم الليل والنهار على هذا النحو ويمد في طول هذا ويقصر هذا ويدخل هذا في مكان هذا وهذا في مكان هذا. هذه من عظائم قدرته سبحانه وتعالى ودليل قدرته. وقد عرف الناس الآن أن هذا بجريان الليل والنهار على هذه الأرض التي هي بهذه الكرة بمحيطاتها وجبالها وناسها وما عليها، معلقة في هذا الفضاء، تدور دورة حول نفسها على هذا النحو، ودورة أخرى يعني حول الشمس تدور فيها دورة حول الشمس في هذه السنة الشمسية، ودورة حول نفسها كل 24 ساعة، ومعها قمرها الذي يدور يعني عليها. كل هذا في نظام بديع هائل لا يقدر عليه إلا الله تبارك وتعالى، لا يقدر أن يمسكه وأن يضبطه، والشمس والقمر بحسبان بهذا الحساب الدقيق إلا الرب الإله الذي لا إله إلا هو. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. سميع لكل خلقه سبحانه وتعالى، لا يخفى عليه أي صوت من هذه الأصوات مع كثرتها واختلافها وتنافرها وخروجها في وقت واحد. فالله تبارك وتعالى يعلم جميع الأصوات بكل اللغات في كل الأوقات، ولا يختلط عليه صوت مع صوت وكلام مع كلام، يعلم السر وأخفى سبحانه وتعالى. سميع لكل هذا الخلق. وهذا أمر لا شك أنه لا يمكن لعقل أن يستوعبه من ديت. ولا يحيطون بالله علما، ما أحد يحيط علما بالله تبارك وتعالى إلا الله.
كيف وسع سبحانه وتعالى هذه الأصوات كلها في كل هذا الملك الذي لا يعرف يعني البشر له حد ولا نهاية. ملك الله تبارك وتعالى هذا الواسع في كله. الله سميع بكل خلقه سبحانه وتعالى. بصير مبصر لليد، فلا يغيب عن بصر الله تبارك وتعالى شيء من الخلق قط. أي شيء من الخلق لا يغيب عن اليد. يرى النملة السوداء وهي سائرة على صفات منسى في ليلة ظلماء، يسمع الله دبيبها ويرى مكانها ويعلم مستقرها ومستودعها. فما من دابة في السماوات والأرض إلا هي ببصر الله تبارك وتعالى، لا يغيب عنه سبحانه وتعالى شيء من مخلوقاته جل وعلا. ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق. ذلك اعلموا هذا الإشارة إلى هذا الذي ذكره الله تبارك وتعالى من آياته. الله هو الحق، هو الحق والإله الحق، هو الله الحق، فهو الإله حقا، لا إله لكل هذه العوالم، لكل هؤلاء المخلوقين إلا هو سبحانه وتعالى. فهو إله الجميع لأنه ربهم خالقهم رازقهم متصرف شؤونهم، هو الذي أخرجهم من العدم، هو الذي يصرفهم كيف يشاء. هم كلهم مسلمون له خاضعون لكبريائه وعظمته وجبروته سبحانه وتعالى. فالله هو الحق، الله هو الإله الحق سبحانه وتعالى. وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. يدعونهم من دون الله عز وجل، يجعلونهم آلهة، يدعونهم يطلبون منهم كل باطل. كل ما يدعى من دون الله تبارك وتعالى باطل أنه إله، فلا إله إلا هو. فكل ما دعيت له الألوهية غير الله تبارك وتعالى باطل. دعيت للملائكة، دعيت للرسل، دعيت لبشر آخر غير الرسل، دعيت للشجر، لحجر، للشمس، للقمر، دعيت لأشياء كثيرة. كل اتخذ إلهه هوى، بالهوى وبالظن وبالتخميم نصب له إله، إما من هذه الموجودات وإما من المتخيلات. فأناس تخيلوا أشياء موهومة بأذهانهم المريضة، تخيلوها وعبدوها وجعلوها آلهة لهم. فكل هذه الموجودات ليس فيها إله إلا الله سبحانه وتعالى. وكل هذه المتخيلات أصلا باطلة، لا وجود لها في الأساس، وهي باطلة. فهي يعني البطلان فيها مركب، بطلان بأنها هذه ليست موجودة أصلا، ثم إنها بعد ذلك ليست آلهة. وكل الموجودات التي عبدت من دون الله تبارك وتعالى فباطلة. ما في إله دون الله تبارك وتعالى، لا ملك ولا حجر ولا شجر. إله يعبد، يصلى له، يسجد له، يطلب منه، يعظم، يقدر، يظن أن له شيء من الأمر، يملك لنفسه نفع ولا ضر دون الله. ما في مخلوق قط يملك لنفسه نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، فضلا عن أن يملكه لغيره. فالملائكة لا تملك لنفسها نفع ولا ضر، والرسل لا يملكون لأنفسهم نفع ولا ضر. عيسى عليه السلام لا يملك نفسه نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. فالقول بأنه إله وأنه إله حق من إله حق يخلق ويرزق ويحيي ويميت ويعطي صفة الرب جل وعلا كذب واضح، كذب يعني لا شك فيه. كذبه عيسى بنفسه بكل مقالاته، يكذبه الواقع، يكذب واقع عيسى. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام. انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أن يؤفكون. فكيف يكون هذا إله؟ لا إله. ومع هذا يتبعه هؤلاء الملايين بل المليارات من البشر، يتبعون هذه المقالة الكاذبة التي لا أي مضمون حقيقي ولا معنى حقيقي لها قط، بل هي من الكذب الواضح. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا.
فلا إله إلا هو، وكل ما يدعى من دون الله تبارك وتعالى فباطل، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، هو الباطل الزائل المضمحل. كل ما دعيت له الإلهة من دون الله تبارك وتعالى فباطل. وأن الله هو العلي الكبير، أن الله هو العلي على كل خلقه سبحانه وتعالى. علو مكان أولا، فالله تبارك وتعالى فوق 7 سماوات فوق عرشه، والعرش سقف هذه المخلوقات. وعلو مكانه، لا أحد أعلى من الله ولا أجل منه ولا أعظم منه سبحانه وتعالى، وكل خلقه دونه سبحانه وتعالى. الملائكة الذين هم من أعظم خلقه سبحانه وتعالى، والذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. هذا حال هؤلاء، يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون، وهم من خشيته مشفقون. الملائكة من خشية الرب تبارك وتعالى في غاية الإشفاق، الخوف الشديد، يخافون من الله تبارك وتعالى. ثم من دونهم كل هذه المخلوقات خاضعة لربها وإلهها سبحانه وتعالى. فالله هو العلي سبحانه وتعالى، العلي عن كل خلقه سبحانه وتعالى، الكبير الذي لا أكبر منه سبحانه وتعالى. كل مخلوقاته حقيرة وصغيرة بالنسبة إليه سبحانه وتعالى. ما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فإذا كانت هذه السماوات العظيمة الذي يقول فيها الله تبارك وتعالى فلا أقسم مواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم، وقال والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون، بأيد بقوة وإنا لموسعون. لكن هذه السماوات العظيمة كلها تجتمع في يد الرب سبحانه وتعالى. وما قدر الله حق قدره، والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. فالله هو العلي على كل خلقه سبحانه وتعالى الكبير. آية أخرى من آيات الله تبارك وتعالى: لم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. ألم ترى، هذه رؤية بصرية ورؤية علمية كذلك، أن الله أنزل من السماء ماء، من السماء من هذه العلو، السحاب في السماء وكل ما علاك السماء، ماء اللي هو ماء المطر، فتصبح الأرض مخضرة، يعني بسرعة تصبح هنا، تأتي تصبح هنا تصير، أو تصبح يعني أنه إذا نزل في الليل يعني اخضرت الأرض في النهار. وهذا في بعض الأماكن وفي بعض يعني هذه بسواد الليل تخضر الأرض، فتصبح الأرض مخضرة، تصير الأرض بنزول المطر عليها تصبح مخضرة أي بالنبات. إن الله لطيف خبير، إن الله لطيف بعباده. فمن لطف الله تبارك وتعالى بعباده إنزال هذا المطر الذي فيه حياتهم، فبالمطر حياتهم، وكون الله تبارك وتعالى يصرفه على هذا النحو فينشره بالسحاب على هذا النحو وينزله مطرا على هذا النحو. في هذه العملية بإنزال المطر فيها رحمة ولطف كثير بالعباد. يعني ممكن أن يكون هذا بوسيلة أخرى، وهو أن يفجر الله تبارك وتعالى هذه المياه في الأرض يزرع فيها بدون أن يسقط يعني المطر من عالي، ويدور بهذه الدورة، يسكنه الله تبارك وتعالى في الأرض، يجريه أنهارا، ثم بعد ذلك يتبخر هذا الماء، يخرج إلى يعني طبقات الجو العليا، ثم ينزل مطرا بعد ذلك. هذه الدورة فيها لطف عظيم بالعباد، تجديد لهذا يعني الماء على ظهر هذه الأرض، غسل لكل هذه الأجواء. المطر يسقط كل يعني ينظف الجو تنظيف، ينعش الحياة، يغسل الأشجار، يغسل الأرض. فعملية عظيمة جدا بهذا.
فضلا عن بعد ذلك ما في هذا الماء يعني النازل من السماء من الحياة العظيم. ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح أي به الأرض مخضرة إن الله لطيف بعباده. بهذا الإنزال خبير، خبرة هي أدق العلم، فهو عليم علما يعني دقيقا بكل شيء، لا يخفى عليه شيء سبحانه وتعالى. ومن خبرته سبحانه وتعالى أن جعل يعني الماء بهذه الدورة وبنزوله على هذا النحو، لتكون فيه هذه المنافع العظيمة للخلق. له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. له ملك ما في السماوات، كل ما في السماوات من هذه المخلوقات العظيمة كالملائكة، الجنة العظيمة بما ذكرها الله تبارك وتعالى فيها، عوالم كثيرة قد يكون الله تبارك وتعالى قد غيبها عنا، فكل ما في السماوات لله، وكذلك كل ما في الأرض له سبحانه وتعالى. الأرض بناسها وبموجوداتها وبخيراتها وبأنعامها وبأشجارها، كل ما عليها إنما هو لله سبحانه وتعالى، إذ هو خالقه سبحانه وتعالى وهو مصرفه. وإن الله لهو الغني الحميد، الغني عن كل خلقه، مستغني عنهم، لا يحتاج إلى شيء من خلقه قط لينفعوه ليزداد بهم شيء. فالله تبارك وتعالى الغني عن كل مخلوقاته، لا يحتاج سبحانه وتعالى إلى أي شيء مما خلقه جل وعلا، لا يحتاج إلى ملائكته وإلى عرشه إلى كرسيه إلى الناس إلى الخلق، كل هذه المخلوقات الله غني عنها سبحانه وتعالى، وبالتالي كل المخلوقات هي مفتقر الله عز وجل. كل مخلوق إنما هو مفتقر فقر ذاتي جبلي خلقي إلى خالقه مولاه سبحانه وتعالى، فإنه لولا الله ما وجد، ولولا الله ما يبقى ولا يستمر أي موجود من هذه الموجودات مهما عظم، لا ملك ولا شمس ولا قمر ولا جن ولا إنس، هؤلاء لا وجود لهم إلا بالله ولا بقاء لهم إلا بالله تبارك وتعالى، والله تبارك وتعالى هو الذي يصرفهم كيف يشاء جل وعلا. والله ليس بحاجة، ليس محتاجا إلى شيء من مخلوقاته سبحانه وتعالى في تدبير خلقه في خلق شيء، فالله هو خالق كل شيء سبحانه وتعالى، وهو المتوكل بكل شيء. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل، هو المتوكل به سبحانه وتعالى. ومن أقامه الله تبارك وتعالى فيما أقامه، هذا الله تبارك وتعالى أعلم بكل ما يقيمه فيه، فإذا وكل ملكا بقبض الأرواح، ووكل ملائكة بكتابة الحسنات والسيئات، ملائكة يعني نقل أعمال العباد الصالحين إليه سبحانه وتعالى. إن في الأرض يعني ملائكة سيارين يبلغون عن أمة السلام، يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، فيصعد الذين باتوا فيكم فيسألهم ربهم وهو أعلم بهم كيف تركتم عبادي يقولون يا رب أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. فهؤلاء كل هؤلاء الخلق الملائكة الذين أقامهم الله تبارك وتعالى فيما أقامهم فيه من تصريف وعمل أمور، هم يقومون بإقامة الله تبارك وتعالى له، والله هو القدير على هذا العمل، وإنما أقامهم يعني إنما هذا من يعني دواعي عظمته وخلقه سبحانه وتعالى، وليس احتياجا منه سبحانه وتعالى إلى هذا الخلق. هو الغني الحميد المحمود سبحانه وتعالى، المحمود من كل خلق، كل خلقه يحمدونه إما قالا وإما حالا، فكل خلقه سبحانه وتعالى حامدون له بالمقال، فالسماوات والأراضين كلها تسبح بحمد الله تبارك وتعالى، وهي ساجدة له تبارك وتعالى، وإن من شيء لا يسبح بحمده، يسبح ينزهه سبحانه وتعالى وهو متلبس بحمده سبحانه وتعالى، ولكن لا تفقهون تسبيحهم. وإن من شيء أي شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
والذي لا يسبح قالا كالكافر هو حالا مسبح حامد لله تبارك وتعالى، لأن بوجوده هذا دليل على قدرة الرب تبارك وتعالى وعلى إنعامه وإفضاله، فالله له الحمد سبحانه وتعالى، سواء عرفه يعني عرف نعمته العارفون أو جحدها الجاحدون، فهو المحمود سبحانه وتعالى. ثم لا شك أنه لا أحد يحصي ثناء على الله تبارك وتعالى كما أثنى الله عز وجل على نفسه، لأنه لا يعلم الله على الحقيقة إلا الله، فالله هو الحميد سبحانه وتعالى المحمود، حمد نفسه سبحانه وتعالى، ولا يحمده أحد كما يحمد الله تبارك وتعالى نفسه، فإن الله لا يعلمه على الحقيقة إلا الله جل وعلا، فهو الغني الحميد سبحانه وتعالى. نسأله سبحانه وتعالى أن يوفقنا إلى طاعته ومرضاته. نقف هنا وإن شاء الله نكمل في الحلقة الآتية. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.